كافي، لا حد يتقرب للامام الحسين. عم الحسين مالنا، الحسين مال الناس الشرفاء اهل الغيره. الحسين ما يقبل واحد يطلع مرته بالشارع ودايحه. الحسين ما يقبل مرته تطلع ولابسه حصر. كل شيء يبرز معالم الجسم فهو حرام. انا ادري راح انكره، بس بالحسين اللي عنده غيره ما يطلع شرفه وطالع بالشارع ولحمه رخيص. هذا الحسين مو قاعدة لي لا لا هاي ايش بيك؟ ابتعدن قذاره، ابتعدن عن الامام الحسين وابتعدن عن اللطميات. روحن، انا عفتشن، ما لي غرض والله ولا انتقدكم بعد، بس اي واحد يتقرب للعاشوراء انعل شرفه. نفسيات كم وحده هاي تطلع بث لابسات عبي وربطه وهذا والله ويا حسين وهذا، وانه بتطلع قيس وي شباب وهذا. يابا ليش هيك؟ مو انت زينبيه؟ زين السيدة زينب تقبل؟ هي تقول تقبل. قابل شنو؟ قابل اكو بث مباشر؟ عمي لذن انت ايش خليته للحجاب بعد؟ ايش خليته للعبايه؟ لا شافت.